وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا ربي صل على محمد يا ربي وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الوادع برهانه الممسود بالوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تألقت إرادته وزنية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعثرت بوجود أكناف الوجود وترزت برد العوالم بتراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق بعلم كنس الواسع. تجلى انقضى بانتشار بدلي بالقريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة درجات. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلات وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من صواب بفضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. واترك بالحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يضيع الضلالا. وهو من فوق بما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا. سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان لا يعجز وصف اللسان ويحار بتأكل معانيه الجنان. انتشر منه فعل بالبطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقى بقلب
سليم وقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعلو بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بصدور من الإيمان قواعد وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغ لخلقه من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة جهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. وما أعظم من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأمسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها بخدمة الكمال وقام بها الربوبية في موادن خدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط بقلبي نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بكربه وتفيأوا ظلال شرف الأصلي بوده وحبه ما ترى الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صل وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحب الكرام ما أنا مشتاق لما يصلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي غير العالم والآل وصحب الكرام لا تشتاق لمن والله ما هذا الموجود إلا مشيرا بالمعبود وقم ونادي ودد يا ودد يا منيرا صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحب الكرام ما
وبركاته يا صل وسلم بسلام على النبي خير الأنام والآل فتنقل ذلك الجمال ميمون من أصحاب الكريمة والبطون هو منصوص ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة والقمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف بموت استقراره وبخروجه قد كانت الأسل وقد ظهر بسر هذا النور ما أظهرت وأسست به من أسست كان مستقر بالأصلاب الواقرة والأرحام الشريفة غير حتى برز بعالم شهادته بشرا ذاك البشر ونورا حيا كان نوره وبهر فتألقت همة الراكب لهذه الحروب بأن يركب بهذه الفردوس وهو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت رسل لا ضمن عشار وصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأما تعرف لك من شؤون خير الأنام ولكن السنين كالدين وكل سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به بمولد من الفضل الذي أم العالمين وبقيت رأيت الكون مشهورة على مر الأيام والشهور والسنين داعية بهذه الحضرة الكريمة ولا يجوز شوقي إلى سماء وصابر عظيمة ولا الله يغفر بتكلم والسامع ولا الله يغفر بتكلم والسامع ولا الله يغفر بتكلم والسامع فيدخل المشفعة هذا النبي شافع فيتروح من عون ذلك النعيم اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم بارك عليه والآن وقلم الخطم ربنا في الأنام مما استغفر الله سواد آدم المحبوب الكامل والشمائل الذي أسن الشمائل وهنا حزنا شان هذا الحبيب من أخبار الرواتا يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزى في يديك الأسماء والأبصار وقد ورق الحديث المشهورة أنه لشيء خلق الله والنور الموضع في هذه السورة نور هذا الحبيب أول مخلوق
وسلم من نوره. قد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين بالخلق وآخرهم في البعث وقد ترتبت إذ أنه أول خلق الوجود وأشرف الوجود لما كانت السعادة الأبدية لها ولا حظة قوية اتصلت شافنا البرية بكمال الخصوصية استولد هذا النور المبين أصلبه من شرف من العالمين فنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل سلسلة القديم إلى مركز التكريم بالكريمة الابنة المخرج العظيمة من نبي الوفاء آمنة سيدة الكريمة آمنة فلقاه صلب عبد الله فقال وقفا لقد أنشأوا محمد الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها فحمدا برد الله كما أراد أن حملا خفيفا لا تجد له ثقلا لا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر ونشر من حمل وكرمت بروجي إلى عدم شهادة لتنقصت على هذا العالم فوات ودلي أن تجرى به آثار مجره الصميم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. دعوني أناجي حبيبي ولا تعجلوني فعني حرام ولا تعجلوني فعني حرام دعوني أناجي حبيبي ولا تعجلوني فعني حرام
وزادني سقاما غراما قدوسا وزادني سقاما غراما قدوسا دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني وعني ولا تعذلوني وعني اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومن جعل كالدهاج درة المكنونة والجوهرة الموسونة والقول كله يسبي ويمسي في سرور وافتحات بقرب زحور إسراق حاج الصراط والعيون متسوفة إلى بروده متسوقة إلى ثقات جواهر كنوز عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البسارة فما من حامل حملت في ذلك العام إلا تأتي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تجلد الأرض السماوات متدمحة بالفرح بملاقاة أشراف البريات وبروده من عالم الخفاء إلى عالم الزهور بعد تنقله بالبطون والزهور. وأظهر الله في الوجود بهجة التقريب وبسط في العالم الكبير مائدة التسريب والتعذيب ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إنك ربع واتحاد الحبيب على نادي السماوات والأرض ومن فيهن بترهيب وأمطار الجود لله على أهل الوجود تسير وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تائب. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة الكسبت كنحاج المستور ليبرز نوره كاملا في العالم الزهور نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق الحكم على من أتى الله عليه النعمة من حواس الأمة أن يهدر عند وجه الأمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشارقة لها في حاجة سمات المغلوب عليه. فهدرت بتوفيق الله سيدة المريم السيدة الآسية وما هما من الحور العين من قسم الله له من شرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي هدور وجود حاج المولود فلق الصبح الكمال من النور عن عمود وبرز حامد محمود وإنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. شرق البدر
علينا ما قد سالنا من عطاياك الجسام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم اللهم صلي وسلم وبارك عليه وعلى اله وحين برز حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم من بديه برز رفيعا ترفعه الى السماء مؤمنا بذلك رفيع الا ان له شرفا على مجد وسوى كان مكتوبا لسيد الكونين من الشهر شهر ربيع الاول من الايام يوم الاثنين وماضيه وبلاده وقبره بالحرمين فقد ورد ان حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ولد مفتونا مكهولا مكتوب سرا دولة ذلك الشبيه عند الله إذ القدرة ومع بروده إلى هذا العالم الظاهرة من العجائب ما يدل على أنه شو المخلوقين وأفضل الحبائب. وقد ورد أن الرحمن بن عوف عن ابن شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يدي وسهلا وسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء وضال ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد كسور الروم قال ثم وجهت والشمس كسيئة ظلمة ورمض شاررة يميني سمعت قائلا يقول إن تبي قال إلى المغرب وأسفر ذلك أني ثم ودني وأسفر ذلك أني ثم ودني ظلمة شاررة يساري وسمعت قائلا يقول إن تبي قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بال أن تبعثه الله وكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يكفي بعظيم شرفه عند مولى وأن عينيه في كل حين ترآه وأنه الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم صواب الرحيم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ثم إنه صلى الله عليه وسلم بعد حكمنا قدرة بظهاره وانشرت بأكوانه ونوره وقد إلى رضات مرادات وبنقض أهل الوجود بقنائل الذات فقد أقام حضرة الله عظيما بواسطة وسبق قديمة بأن أولى بتربية هذه الحبيبة وضع سيد حليمة ولا وحينا لا تدون عيونها وورز بشأنه من أسرار ربانية مكنونها نازل قبل غير فرد سرور ما دل على أعظم أكرمات عند الله عز وفور وأنا وحنا البنين
ورجع برضيت معين نيل بركات الذي شميلة العالمين وطلبت منهم الكريمة تطول رضاه وزنت وضربت العين الرحيمة وجاءت اليد الداعية لمرأة مسلكة بحسن تربية وبرئ دوائها ترحلت إلى المنازل مسرورة برعاية الله وفوز بعينينا منظورة وهذا في طريق القلب المعجزات ما دل على أنه عشر مخلوقات وقد أعطاهم ربك وآتاهم سرك وجهل ثواب قبل الإسبقات وقد درج الزيار من بما خير القول والأذهان وبكر إلى الله وزوجها سنسات تتلقى بركات وجه معجزات وتبرك به العين وتنتشر أسراره في الكونين حتى وجدت جدك قصص الأكرام السرية الذي أمن بركاته الأرام وهو يرى الأكرام وضوء الأرض أصبح التشريف وتدخل في الغاية وسألت ثم رجع قلبي رجع وضوء به من أسرار الأرض وكم يعوضه أخرج ولكن قلبي أهلا ولكن أظهر الله ونظر وهو ما ذلك بقوة الثبات تتلو من سورة القدرة الإلهية بالحرم وآخر الآيات وإلى مراد هذه الصالحة كيف وصلت الشريفة قد خوفت عليه من حديث تخشى ولم ترضى أنه لا حق لحظة التامة من المولى وردت إليه إياه ولكن المقام من حسن القلب عليه وإشفاق وهو بحمد الله في حسن مانع ومقام كريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم سلم وبارك عليه وعلى آله فنشا صلى الله وسلم على آله وصحبه من آل جميع الرقائد والظهر والطاب فكذب بالحي حمد صبي بشار يطغى عليه السبب سلم القمر فشهدوا له لأنه سيد ولد آدم ولا فخر ولم يزل وليون يغلي وكيد يعطي وليأمر الغاية فما ذبت الأمر شفاء الله ولا توجه بغيره إلا وأنت له مولى حتى بلغ من أمر شدا رضى أنه ينزل الجبل وقول مهدى فجاءته الحضرة الإلهية بما شربته به وحده فنزل عليه روح الأمين بالبشر من رب العالمين فتلا عليه لسان ذكر الحكيم شاهدا وإنك لا تلقى القرآن من لدن حكيم عليم فكان أول ما نزل عليه لتلك حضرة من جوامع قوله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فما أعظمها من بشارة أوصال يد الإنسان من حضرة الامتنان إلى هذا الإنسان وإذا بشارة الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ولا شك أنه صلى الله عليه وسلم هو إنسان مقصود بهذا التعليم من حضرة الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم عليه يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي أنت المرتجى يوم
وهو صلى الله عليه وسلم في الصفات الكمالية والمنفرد بخلق الخلق بشر الخصوصية خلق في البرية مخلوق إلا وهو مطلق الخمسين الوجود أجمل بوصف الحبيب الشريف ولولا الله في وجهه ومكانه وصابه وقتال وجبه خلق لنا من السفابين وقد بسط الله الكريم وحكاية ما أكرم الله فيها يقدر مكرم تكريما تعظيما والخلق العظيم حسن سنين وسبحان الأكرم في هذا المقام وأكرم السلام على سيدنا
سيدنا السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته عليك أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 يا الله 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 يا الله
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين وصل على سيدنا محمد بالآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سيدنا رسول الله أجمعين صلى وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الله من عليه وأنت خير الوارثين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشر بها وأهلنا وأولادنا جميع مشايخنا ومعلمنا وألمنا وطلبتنا وطالبنا جميع من هذا العلم الآخر ولا بلغ من كبر من دراري أوصاف محمدية الأولى توجهت إلى الله توصل بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعيه فيه مشكورا وفيه محمودا نقدم عمل بالعمل مقبولا وتوجهه بتوجهات خالصة وأصيلة موصولة اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتح الظافر وعلى باب
تحت الرجال وتغشاك شفيضات الغامرة أتوجه إليك شيخ بأسلافي وسائل لديك سيد المرسلين بك صادق الأمين سيدنا مولانا محمد الذي أمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحفظ راية دعوتك الشاملة على بالأكبار المحبوب لك والمخصصة في شرف الأفخار في كل موطن من مواطن قربي ومظهر قاسم دارك إبارك وسلم شارك لأهل ذلك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص بك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى آل ربيع الحباب اللهم إنا نقدم إليك جهادنا بالكريم ونتوسل بشرف مقام عظيم ذو الحضور في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بأطوارنا وتقلبنا بجميعاتك وعصينا بغايتك وأن تبلغنا من شر شربي إليك وإلى أهل الحبيب وإلى أمالنا وتتقبل منا ما طهرنا به من يدنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبتركتك من مسالك الملتقيك واحكمنا المؤذن ولأهلك من الحاضرين اللهم إن لنا أمام رحمتك خاصة ولا تحرمنا ودنونا جميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك المستشفين أن تقابل من عبادنا بالغفران وأن تقابل من عبادنا بالغفران تقابل منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجمع نصر هذا الحبيب وواضره ووله وظاهره ونمى البركة واشر بجد أولادنا ووالدينا وقدرنا ودينا وجل المسلمين وسمات المؤمنين ومؤمنات لا يهني ولا مطاعي دمرات قوم المنصورة والمنصورة ومن الإسلام الإيمان بأهل ومعنى المنصورة ونكسر من أحمد المكروبين والدين المقدينين وكل المذبين وتقبل توبة الذنوبين وشرفتك على بارك المؤمنين أجمعين وكفي شرف المتدين والظالمين وسد الأطلاب وولاة الحق في جميع وحي والأقطار غيرهم بدايين من عندك من أسنى المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا رب بالإسلام من جميع البلايا وجعلنا يا رب بالإسلام من جميع البلايا وجعلنا يا رب بالإسلام من جميع البلايا وبالحرس المكين من الذنوب والخطايا وإنا بالأعمال بطاعتك وسرك برحمتك قائمين وإذا توفيتنا يا الله يا رحمن ورحمة توفنا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب والآل وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا أن رب العالمين من الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين والصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين والصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الأمين اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح ولا جسد في الأسر ولا قبره في القبور اللهم صل وسلم وبارك وتقبل وقرأ من القرآن العظيم ومحلا من قول لا إله إلا الله ومن سبح من قول سبحان الله بحمده ومن صليت على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكل كلمة طيبة في هذا المجلس المبارك رية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة وقدمة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه العظمى دولة سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأمير المسلمين سبل الصحابة القرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح أبواب النبي كلهم أجمعين خصوصا إلى سيدنا خليفة القدرة وشد الرضا ثم إلى سيدنا فاطمة الزهراء وثم إلى سيدنا حسن وثم إلى سادة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة وأبي شرف وحسين رضي الله عليهم ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومخلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح من ضاج وكربوا الأمة المسلمين كافة أما من لهم زين ولا زائر لكن وصلى الله وسلم ذلك منك إليهم ثم إلى أرواح أهل مؤلف وشبيك والبكي والطريق وسبون وعينا ثم إلى كل أرواح كل ولي الوليات لله بمشرق الأرض وبارك وأبارنا وكان كهونا حلت أرواحنا يوم لنا يا رب العالمين اللهم جبر انكسارنا والانتظارنا
اختم بصلاة أمرنا وأمرنا وتوفنا وتراثنا ولا تحيينا الله بك ولا تأخذنا لقرة واجعل آخر كلامنا التي آجلنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا على حي حي وأقمنا على حي من أبدنا كبرنا يا باب وارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من لم الله بالكبير سليم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة وشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم على أرواحه وخصوصا إلى أسماء المذكور في هذا المجلس المبارك وإلى صاحب الحول منام بن عبد الله وإلى أرواح منا جريدة بنت حي شهران ثم إلى أرواح سلبار بارو بجسد حبيب حسن محمد باهر رسوله وبروي جميع مشايخ الشهر رسوله وبروهم ثم إلى أرواح علي هذه بن عبد الله وارجو ورسول الله محمد أسد نصر عشان من جري ورجو إلى شيخ بن يحيى ثم إلى سلطان سليمان ثم إلى حبيب محمد بن نصر نصر جهية ثم إلى روحي المصطفى صلى الله عليه وسلم الشيخ عبد الغالب وثم إلى أبي جعفر بن عمر الحبشي ثم إلى أرواح ثم إلى أرواح أبي سالم بن فيصل على أولاد البيت ثم إلى أرواح حبيب محمد علي بن جعفر سقف ثم إلى أرواح حسن صالح رسول الله حسن صالح ثم إلى كيحدي عبد الرحمن سلوي برهي ثم إلى أرواح شريف بن سلاسة وجدنا بن عبد الله وحجي أحمد بن حجي سهدان وخينا سبن حمزين أنصاري مادي وعلي بن سعد ترجح بجد الله مسجد بن إباقال وكالسمان وموسى بن نبي المسياني واجب بن جلال وشرح بن حجراء سيساتمة بنت أبا حجي سعدية حجي سانيا سانيا نبتل بن كمسي سيد سانيا ثم إلى أرواح جريح جغارية وأولاد عبد الوهاب آدم ومطر والكي وبريه ثم إلى أرواح حجي فجر بن بيري ثم إلى روحي ثم إلى أرواح حجي ترميدي بن جهلان وسيدي جبيدة بن حجي ترميدي وحجي درمان مجرائس ثم إلى أرواح حجي سيدي بن جمان وإلى أرواح كمالا بن تارو وأمال مسري سيدي جندرا وجب سياب سياب كمالا بن عبد الله سلام سلام سيدنا واسمه عبد الله سلام عبد الله ترى عبد الله ورسمي سيدي عبد الله وجوري عبد الله ثم إلى أرواح سيدي عيسى بن هرن بن كلبين وبين أربعين بالوالد أمدن وحمد عبد الله أجركان بن حجر وجه تجسان ثم إلى أرواح هارون بن محمد jadi asal Salman Jahya ثم إلى أرواح Hajjah Mastika binti Haji Isawa Haji Salam sama-sama Haji Abdul Samad wa Umi Hajjah Faujiah Haji Salam sama-sama Abi Haji Al-Mu'afud Madras Mas Madarul Nursiyah Hajjah Nursiyah bin Aziz Nawjuan Dajjah Ila Arwahi Hajjah Kamsiyah wa Rian bin Hirman wa Haji Musimas bin Abdul Jalal wa Al-Mati Dimar wa Al-Bantu Majid wa Haji Abdul Hadi bin Mubas Haji Munaim Zakari wa Haji Mansah bin Jabar wa Haji Maslah bin Zuhab wa Haji Jandra bin Abdullah Nuskar Haji Jandra Nusabah bin Wabah ila Arwahi wa Abdullah bin Haji Syahrani wa ila Arwahi Ahmad Judel Sabin bin Martin wa Mustadi bin Qurnain wa Hartini bin Sagir wa Bukanah bin Sadid Wasli bin Azra wa Wasli bin Dahlan Wasli bin Dihayy wa Arsyad bin Salih wa Durus bin Abdullah wa Nasir bin Najis bin Husain wa Hasan bin Yusur wa ila Arwahi Arba'in bin Nabi Salman wa ila Irawan bin Dahlan wa thumma ila Arwahi Syekhuna Kiraki Haji Salim bin Jaya Musulih Mufuruhim wa ila Arwahi Abaina wa Ummahatina minal hadirin Fi hadal majlis mubarak wa ila mandufi bi hadal yawm Allahumma jallah bidana minan nar Jaganna minan nar Sitarna minan nar Wa jaganna minan nar Wa jaganna minan nar Wa baratana minan nar Allahumma kfir lahum warhamhum wa'afihim وتجب قبورهم ووضعهم من رياض الجنة ولا تجد قبورهم ورحمة قبور النيران ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ومغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أكيدنا من أعمالنا اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم اجعلنا ما ذكرنا أنا عليك وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibir rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Halaman 115. Berkata Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ra'aitu jami'al akhillai falam ara qalilan afdala min ikdil lisan wa ra'aitu jami'al libas falam ara libasan afdala minal wara wa ra'aitu jami'al mali falam ara lan afdala minal qanaah wa ra'aitu jami'al birri falam ara birran afdala minan nasihah wa ra'aitu jami'al at'imah falam ara ta'aman aladza minas sabri. Aku melihat, kata Sayyidina Umar tadi, aku melihat seluruh taman teman qarib. Aku melihat seluruh teman qarib atau teman yang dekat, dan tiada teman qarib yang lebih utama daripada perbuatan memelihara lisan atau menjaga lidah. Ini kata Umar, teman qarib, teman yang dekat, tiada teman yang dekat yang lebih utama daripada perbuatan menjaga atau memelihara lisan. Nah, ngalih lisan. Hendak mepandir terus. Kita dianjurkan mepandir kalau yang baik, lebih baik katanya berdiam. Tapi ngarannya lisannya Anda mepandir terus. Nah, yang lebih utama ada katanya menjaga memelihara lisan. Aku melihat seluruh pakaian dan aku tiada melihat pakaian yang lebih utama daripada sifat wara. Sifat wara ini apik, menjaga, tidak mau sembarangan. Ini pakaian yang utama. Orang wara. Aku melihat seluruh harta benda dan aku tiada melihat harta yang lebih utama daripada qanaah, merasa cukup, menerima apa adanya, qanaah. Aku melihat seluruh kebaikan dan aku tiada melihat kebaikan yang lebih utama daripada nasihat. Ada dikatakan dalam hadis ad-dinun nasihat, agama itu adalah nasihat. Makanya kalau ada kawan keliru, kawan salah, dinasihati. Dan juga yang dinasihati jangan marah. Kalau itu benar, dinasihati. Dan aku melihat seluruh makanan, tetapi aku tidak merasakan makanan yang lebih lezat atau lebih enak, lebih nyaman daripada kesabaran. Sabar. Cuma sabar juga ada batasnya. Sabar. Kita ada salah, sabar tuh lain lagi, itu gumul. Sabar. Tentang memelihara lisan, menjaga lisan tadi, dapat kita saksikan beberapa orang yang sengaja dia untuk menghindari dusta dan menggunjing, menjamati orang, lebih diam aja atau berdusta, diam aja, jangan berpandir, diam itu lebih utama. Dan banyak pula orang yang sengaja diam untuk menghadapi
kegentaran terhadap kekuasaan sultan atau penguasa atau raja. Diam. Sedang wara menurut perkataan Ibrahim bin Adham ialah sikap menghindari setiap hal subhat. Subhat ini antara halal dengan haram. Cuma katanya kalau ditimbang halal dengan haram ini lebih berat haram, itu subhat. Nah, jadi orang yang wara itu subhat kada mau dia. Berarti yang subhat aja kada mau, apalagi yang haram. Ini orang yang wara. Dalam hal ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun wara'an takun abadan nas. Jadilah kamu orang yang wara, niscaya engkau menjadi orang yang paling tinggi ibadahnya. Ini orang wara. Mengenai qanaah ialah mencukupkan diri dengan apa adanya dan meninggalkan usaha memperoleh sesuatu yang belum ada. Artinya menerima apa adanya, itu namanya qanaah. Kebanyakan sekarang kan yang kada ada dicari terus, kada merasa cukup. Kalau orang yang qanaah tadi cukup apa yang ada. Dalam hubungan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun wara'an takun abadan nas wa kun qani'an takun ashkaran nas wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan wa ahsin mujawaraka takun musliman wa aqilam dhahika fa inna kasratan dhahika tumitul qalba. Jadilah engkau orang yang wara, maka kamu menjadi orang yang paling beribadah. Bersikaplah qanaah, tadi menerima apa adanya, maka kamu menjadi orang yang paling bersyukur. Apa adanya disyukuri. Cintailah sesama manusia seperti halnya mencintai diri sendiri. Maka kamu menjadi mukmin yang sempurna. Berbuat baguslah dalam bertetangga dengan orang yang menjadi tetanggamu. Karena bertetangga ini sebagian ada yang ada paham dengan tetangga yang lain. Maka kamu menjadi muslim yang sempurna. Kurangilah tertawa. Nih, jangan tertawa aja. Ayo. Kurangilah tertawa. Tahu juga ketawa salah. Ketawa tahu jangan. Kenapa disuruh mengurangi ketawa? Karena terlalu banyak tertawa itu dapat mematikan hati. Bisa membuat bebal, perasaan sekali bebal. Tapi mah ada sebabnya ketawa. Ini yang ketawa kada maengan tuh kayak apa? Adapun kebaikan perlulah diketahui ada dua macam. Nih, perlu diketahui ada dua macam. Pertama, silatun ialah berupa mencurahkan sumbangan harta atau berbagi kepentingan yang terpuji. Ini kebaikan, mencurahkan sumbangan atau memberikan sumbangan harta untuk berbagai kepentingan yang terpuji tanpa mengharapkan imbalan. Memberi tapi jangan memberi ada imbalan, ada udang apa jangan? Ada udang di balik bakwan. Memberi tapi ada imbalan, jangan. Di sini Nabi SAW bersabda,
Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bukti man asaa ilaiha. Jiwa itu dibuat bertabiat untuk menyenangi orang yang berjasa kepadanya dan benci kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Jiwa kita ini kan tabiat kita ini apabila ada orang berbuat baik, ada kan bisa tabiat kita senang sama orang kan. Misalnya ada orang berbuat baik kepada kita, nah tabiat kita pasti senang dengan orang itu kan. Sebaliknya benci atau tidak senang kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Itu sudah tabiat. Di dalam berbuat kebaikan dapat diperoleh keridhaan manusia, sedang dalam bertakwa akan diperoleh keridhaan Allah. Karena itu orang yang melakukan keduanya, baik kepada terhadap manusia tadi melakukan keduanya akan memperoleh suatu kebahagiaan sempurna dan kenikmatan yang luas. Nikmat. Yang kedua ma'ruf. Cukup sini. Nah, di sini kita baca manakib sedikit sampai ma'ruf. Baca manakib Muhammad bin Abdul Karim As-Saman. Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yakni aku memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Jadi memang orang tertentu yang ingin dijadikan oleh Allah sebagai wali Allah. Wa khassasahu bihamdi asrarihi, yakni dan yang ditentukannya untuk membawa akan segala rahasianya. Wa jajabahu minhu ilahi bisabiqil inayah, dan ia yang menjadikan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu petunjuk dan pertolongannya. Wa ashkuruhu annahu manna alaina bil imani bima ja'at bihi anbiya'uhu min asrarihir rabbaniyah. Aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Ia telah mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang didatangkan oleh para nabi Allah dan segala waliullah dari segala rahasia yang bangsa ketuhanan. Wa wafaqana limutabati sunnatihimul bahiyati saniyah, dan Ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abi suri, dan yang aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim min kulli nabiyyin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan jalan segala mereka itu daripada tiap-tiap yang masyhur, yang nurani daripada amal yang solihat. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat guruku
daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun membaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya serta diikatkannya dengan yakin hatinya. Jadi sudah jelas bahwa kalau kita membaca manaqib kisah para aulia Allah itu akan diturunkan oleh Allah rahmat. Kita mendengarkannya saja sudah dapat rahmat. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu an itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilm dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, dan lagi pula ia berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan daripada segala orang yang awam dan yang khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan akan bapak ibunya, dan lagi pula mengekalkan musyahadat wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun, dan tiadalah ia tidur daripada ketika malam harinya melainkan sedikit jua atasnya. Inilah amalan para aulia. Kalau kita banyak guring daripada ibadahnya. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesah ia seperti orang sakit. Kalau kita kebalikannya kan, hendak guring, hendak tidur mencari bantal dulu, ada bantal jadi sakit. Nah, kalau beliau ada beda. Dan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Saman. Beliau itu selalu di dalam zikrullah, artinya beliau selalu ingat kepada Allah siang dan malam. Dan ia suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia, dan suka khalwah dan melajimkan ziarah ke Baqi, yakni tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya. Nah, bagi orang yang sudah pernah haji atau umrah tahu di mana makam tempat pekuburan Baqi, yang ada di Madinah. Pada tiap-tiap hari, lalu beliau berzikir dan membaca Quran di tempat itu. Ini kades sekarang kan ziarah ke kubur, berfotoan, selfie. Nah, orang dulu baca Quran. Dan ini banyak berfotoannya. Dan halnya lagi keadaan Tuan Syekh Muhammad Saman ketika bidayahnya, ketika permulaannya, beliau menjalani akan jalan tarekah dan hakikat, dan dia memakai pakaian yang indah-indah, itu yang bagus. Kemudian datanglah Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Muhammad Saman dalam khalwatnya. Maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani akan baju jubah itu kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad Saman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kelakuan
Syekh Muhammad Saman pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya hingga datang kepadanya perintah daripada Hadratul Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya. Kalau sekarang ada hendak batampai belum tamat sekolah sudah hendak tampil terus. Nah, orang ada dulu ada perintah, paling ada kita perintah dari guru. Kalau para aulia langsung dari Nabi kita, langsung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang terakhir, kalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, kita minta kepada Allah dengan perantaraan para aulia Allah atau perantaraan Tuan Syekh Muhammad Saman, maka hajat kita itu akan mudah atau cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karamah daripada aulia Allah itu dua syaratnya. Pertama, hati kita harus yakin bahwa bahwa orang itu adalah waliullah atau wali Allah. Tiada syak, jangan ada ragu-ragu. Harus yakin. Nah, kalau kita yakin, insya Allah kita akan dapat karamah para aulia. Yang kedua, jangan munkar kita kepada kewaliannya jika ada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Nah, janganlah munkar etikat kita. Nah, misalnya kita melihat para aulia itu ada, kenapa beliau kayak gitu? Nah, jangan. Di hati kita jangan munkar. Jikalau dua syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu karamah daripadanya sekalipun kita berkhidmah kepadanya 100 tahun. Kada bakalan, karena kalau kita tidak memenuhi dua syarat tadi itu. Inilah sedikit daripada manaqib Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan kita membaca manaqib ini semua hajat Saibul Bait atau hajat kita semua juga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan semua urusan kita. Ala hadiniyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li walidina baru warhamhum kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal ma'afata dama fid dunya wal akhirah. Allahumma faqihna fid din wal ilma taqwil warzuqna fahman istiqamah ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa zina bil ilmi wa akrimna bit taqwa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyaratan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana ضربنا بأننا ذكرنا وأننا أسرفنا على ضجرنا فتب علينا توبة
أحسن لكل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن الرواتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فانتظر جودا منا لا باكتساب المنة بالمصطفى رسولي نحظى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه أنت الحبيب وآله وصحبه حداد الدهر صحبي والحمد لله في البدء والتناهي والحمد لله في البدء والتناهي لكم الله منكم